رمزي؟ عن الناس اللي مثلن حتى الحلم ممنوع. لفكرك انا مش شايف على شكلك، بدي ربيكي. عم تعملي لي غراميات يا ست سوسن؟ كيف وصلتي للمعلم؟ مين جابك؟ رح خبرك سر ما حدا بيعرفه غيري وغير تايلر. والغوص بالماضي الأليم ممكن يندفع ثمنه حياة. شو عم تعملي؟ مين؟ شوارع الزل، الأحد 3 حلقات، والاثنين والثلاثة بعد الأخبار على LBCI وال LDC.